السلام عليكم الشباب، نتمنى تكونوا بخير. نتمنى غادي مزيان مع القرايه. كي داير مع هذا الحجر الصحي واخا قرب يسالي الناس اللي في المنطقه، واحد مبروك لكم. الناس اللي مش في المنطقه، جوج العقوبه لكم ومزيدا من الحذر. يعني وربما هاد الكورونا عطاتكم فرصه فاش ان دازت لكم واحد الوقت فاش تراجعوا. نتمنى تكونوا كتلتزموا بالكونفينمون اللي هو الحجر الصحي. بالنسبه للدرس ديال اليوم، ماشي شي درس اللي هو غير نقدر نقولوا هذا الدرس اللي كيساعدكم باش تفهموا لي سيبوردوني. هو غير الناس اللي عندهم مشكل في السيبجونكتيف. حاولت ندير واحد ملخص بسيط باش الناس يعرفوا شنو هو السيبجونكتيف. بالنسبه للسيبجونكتيف سي ان مود. اشنو هو لو مود؟ لو مود هو بحال دي نوع. حنا بالعربيه كتكون عندنا مثلا الامر، الماضي، المضارع، الامر. هادو الازمنه. في الفرنسيه كاين الازمنه وكاين لي مود. بحال دابا الامر في الفرنسيه راه ما كيتعتبر الزمن، كيتعتبر مود. كنقولوا له مود امبيراتيف. عندنا عاوتاني داك الشيء اللي كتولفوا نتوما مثلا جو مونج دي مونج، داك لو بريزون كيتسمى لو بريزون دو لانديكاتيف. ديجا بعض منكم يكون سمع هذا المصطلح ديال بريزون دو لانديكاتيف. يعني هذا البريزون دو لانديكاتيف ولا الباسي كومبوزي ديال لانديكاتيف ولا الفيتور ديال لانديكاتيف هو لو مود العادي. وكاين سيبجونكتيف. سيبجونكتيف هو واحد المود اللي كيبدا ديما كو. الا كانت كو راه كتبعها لو فيرب كيكون حداها لو سيبجونكتيف. ما كاينش شي اختلاف بزاف بينه و البريزون عادي. غير هو خصك تعرف القاعده ديالو وتحفظو. بالنسبه للسوبرونيتيف تالمون تكون لومبوا اسونسيالمون دون لي بروبوزيسيون سيبوردوني. يعني كيستعمل بزاف هاد لي سوبوردوني. اشنو هما لي سوبوردوني؟ هو اللي درنا في الاول لا كوز، لا كونسيكونس، لو بي، لا كونسيسيون. بزاف كتستعمل حيت علاش كتكون فيهم كو. دو كراند كو، دو بور كو. يعني ملي كتكون كو راه غيتبعوا لي سوبرونتيف. يعني اللي بما كتشوفوا بعض المرات ملي كنشوفوا الدرس ديال السوبرونتيف كيقول لك واحد شنو هو السوبرونتيف، ماشي درنا التذكير بالسوبرونتيف حيت كاين اللي داروا قبل، ولكن هو ماشي سهل، ماشي عصيبه. اللي سوفون انترودوي باغ كو. كو بحال هكا، ولا كانت كو كيتبع مثلا شي فواي راه كتكتب ديك اكسون بحال هكا بوستوف. وليستغرا سوبجونكتيف بريزون سوبجونكتيف باسي. يعني عندنا جوج انواع ديال السوبجونكتيف، كاين سوبجونكتيف بريزون و سوبجونكتيف باسي. نتوما ما يهمكم سوبجونكتيف باسي، نتوما عقلوا على سوبجونكتيف بريزون هو اللي مهم عندنا حنا. ماشي حاجه سهله، يعني الدرس بسيط ماشي شي حاجه صعيبه. هنا قال لك لو راديكال كيفاش كنجبدوه؟ كنديروا لو راديكال دو لانفينيتيف دو لانديكاتيف بريزون على troisième personne دو بلوريال. يعني كتشد لو راديكال وكتزيد ليه لا تيرمينوزون اللي هي او. هي هادي او، او اس، او، اي او ان اس، اي او زد، او ان تي. بحال مثلا ايمي انديكاتيف بريزون، هذا راه البريزون. شوفوا باش تعرفوا شنو هو الفرق بيناتهم. شديت لكم بهذا ديال لو فيرب ايمي. هو يحب. في البريزون كنقولوا جيم، تي ام، ال ام، نو زيمون، فو زيمي، الزم. اش كدير نورمالمون؟ هو راه بحال هنا لو راديكال. هو هاد ا اي ام هادي لو راديكال، وهاد او لا تيرمينيزون. يعني شنو هو لو راديكال؟ هو الحاجه اللي كتعاود ديما نفس كتبقى. هو لو راديكال. حنا لو راديكال بعض المرات كيتبدل في شي فيرب. يعني شنو غتبازيو لو راديكال ديال التخوازيام بلوريال اللي هو هذا الجمع. حيت كاين سانغولي جيم تيم الم، هاد ثلاثه الاولى سانغولي يعني مفرد. هاد نو فو ال جمع. كتشدو لو راديكال ديال التخوازيام ديال الجمع اللي هو اي ام هنا، وكتجي لها ديتيرمينيزون او او اس او اي او ان اس اي او زد او ان تي. كيفاش غيولي هاد الفيرب الا درنا هاد العمليه هادي؟ غيولي كو جيم، كو تيام، كونيزيميون. هادي كلام كونيزيميون. كاين هاد الفرق ديال هادي كيلزيمي، كيلزيمون. لي فيرب لي صعاب شويه هادو لي فيرب العاديين بحال دابا مونجي، شي حاجه بحال هكا اشتي، دونسي راه ساهلين. كاين لي فيرب اللي كيتعملوا بزاف هما كيكونوا بحال نقولوا حاله خاصه. حاول تختارهم هنا. نتوما اش غديروا؟ غتشدوهم تنقلوهم وتحفظوهم. انا غادي نعطيكم هاد لي فيربات وانتم حفظوهم. نعطيكم بعدا امثله. هو الاول اكزومبل: il faut que nous trouvions un refuge. يعني خصنا نتلاقاو واحد المخبأ. je pense pas qu'il puisse arriver à l'heure. يعني لا اعتقد بانه يقدر يجي في لور. يعني شتي هذا الحدث ماشي استخدام. هذا الفيرب بويس هو لو فيرب بوفوار، يعني ما يقدرش يجي في لور. il faut qu'il parte rapidement. يعني خصهم يمشيو رابيدمون. ديما الا كانت il faut que عرفوا راه سيبجونتيف. je crains qu'il faille abandonner. راه je crains لو فيرب كراند هو خوف. جو كران كيل فاي ابوندوني. يعني كراندغ راه عندكم من لوتيل دو كراندغ كو. اش كيتبع سيبجونتيف. يعني لو فيرب فير كيولي فاي. عطيكم هادو امثله باش تعرفوا غير الاستعمال ديالو. غندوزو دوك لي فيرب دابا. بحال مثلا لو فيرب اتر.
الفيرب اتر في السبجونتيف كيفاش كيولي كو جو سوا، هذا كيتستعمل بزاف. كو تي سوا، كيل سوا، كو نو سويون، كو فو سويي، كيل سوا. غادي نعاود. بعدا هنا كنقولو il faut que je sois content، il faut que je sois مثلا courageux، il faut que je sois، il faut que tu sois، il faut qu'il soit، que nous soyons، que vous soyez، qu'elle soit. يعني هذا تكتبوه وتحفظوه. فيرب اخر اللي هو avoir، que j'aille، que tu ailles، qu'il aille، que nous ayons، que vous ayez، qu'elles aillent. avoir هو الملكية. مثلا il faut que nous que nous ayons le courage، يعني خص تكون عندنا الشجاعة باش نديرو شي حاجة، يعني القدرة. il faut que nous ayons de l'argent pour acheter مثلا une maison، يعني خص تكون عندنا هادي avoir ديال الملكية. حتى هو تحفظوه، تعقلوا عليه وتحفظوه حيت كيتعمل بزاف. كو جاي، كو تياي، كي لاي، كو نزيون، كو زي، كي زاي. يبقى اخر اللي هو الي، الي اللي هو ذهب. يعني كو جاي، كو تياي، كي زاي، كو نزيون، كو زي، كي زاي. راه في النطق كيشبه شويه لذاك افون، ولكن راه ردوا البال مختلفين. هذا فيه دوزيل او. يعني كو جاي، كو تياي، كي زاي، كو نزيون، كو زي، كي زاي. هادي او انت في الفاني ما كتبقاش ديك او انت. هذا يبقى الي تا هو كيتعمل بزاف. فيغ، فيغ تا هو المهم. فيغ هو كدير شي حاجه. كو جو فاس، كو تي فاس، كيل فاس. مثلا كيقول لك الفو كو تي فاس بوكو ديفور، يعني خاصك دير مجهود كبار. كو نو فاسيون، كو فاسي، كيل فاس. الثالثه او انتر دوري على البال ما كتقراش. شي حاجه سامبل. يعني هاد 4 الفيربات تنقلوهم وتكتبوهم. يعني هاد الدرس هذا غير تذكير، ماشي حاجه صعيبه. ما غاديش نقطع عليكم، ما غاديش نفوت تقريبا 10 دقائق، ولكن حاجه سهله. Que je fasse, que tu fasses, qu'il fasse, que nous fassions, que vous fassiez, qu'elle fasse. هنا أمثلة لو سيبجونتيف بريزون دو فيرب acheter. يعني هنا خاصها تقولو كو جاشيت. نتوما دابا غتحاولو هذا تمرين. acheter هو اشترى. appeler، يعني appeler هو اتصل. من appeler كيقول شي واحد عطيني شي appeler هو الاتصال. finir تكمل. venir تجي. tenir تشد. dormir تنعس نام. mourir مات. بارتير ذهب. كورير جرى. يعني تشد هاد الفيرب هذا وتكونجيكيهم. يعني هذا التذكير ديالنا راه هذا هو هذا التذكير بالسيبجونكتيف، حيت كاين اللي داروا قبل الناس اللي قراو في قبل، ولكن السيبجونكتيف راه ساهل كما قلت لكم. هاد الطريقه ديالو هو هذا، شي حاجه سهله. هذا هو النمره ديال الجروب اللي بيدخل معنا في الجروب واتساب. اللي ما كاينش معنا في الجروب مع الفيديو نلوحوه في يوتيوب ونلوحوه في الجروب. واللي عنده شي سؤال ممكن يتواصل معنا والله يوفق. يعني درس بسيط سهل، ماشي صعيب.